بزاف، كل اللهجات، كل اللهجات احكي. احس خلص هيك تمام يا بنات. شو شوية بعد، بس هو يعني تقريبا تمام، خلصنا. خلينا نذب هاي بالزبالة، حشاكم. يا حبيبتي يا سارة، ربي يسعدك. زيد، انت بال live؟ ها؟ ليش مالك حس؟ نبأ، يلا خلينا نشوف ردة فعل نبأ بالأكلة. نبأ، كملت هي تقريبا. نبأ ما تيجي. نبأ، خلنا صيحة. هاي نبأ تجي تاكل على الحاضر. شايفة هاي اختكم تترندح وتقعد وتريد كل شيء على الحاضر، ما تحرك روحها، ما تحرك روحها. كلبة هاي اختكم المترندحة كلها تريد على الحاضر. والله الوسطاني مظلوم يا اخي، الوسطاني شو وقت يكبر حظه يعني، والله قهر. الله اكبر، الله اكبر، حسبي الله ونعم الوكيل. ترى الوسطاني، زيد يا روحي، هلا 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 هلا، ربي يسعدك زيد، شكرا والله ما قصرت يا بعد عمري، والله شكرا. على الحاضر، تريد كل شيء على الحاضر. يا شورت بيه. ابو يويو، ارحب ابو يويو، معاكم الطباخة الشيفة نارو، اقوى طباخة، اريد اقوى طباخة. نبأ، اقوى طباخة. أكلة طعميني وعند الله وديني، شي يقول؟ يعني أكلها أكلة طعميني ويم الله وديني، يعني أقوى أكلة أريد. زياد، يا وأنا صار لي ساعة ألفظ اسمه غلط، يا شقد عيب، خرب حظي. وش نبأ؟ شوفوا شوفوا، خلي اكل، انا ليش انتظرها؟ ارحب ابو يويو. هذا ابو يويو ولا مو ابو يويو؟ احسه مو ابو يويو، هذا ابو يويو. حياك. لا، 50% ابو يويو. يلا come my chat، 50% ابو يويو. يلا نبأ، تعالي جربيها وطينا رأيك. Bitte schön، جربيها، احكي بكل صراحة. يلا. Okay، يلا هات، هيك سوي، خلي اسوي لك وخري. يبو. شنو يبو؟ احترمي نفسك، هاي نعمة الله. يلا اكلي، هات هيك هيك وهيك. يلا خلي، يلا نزلوا لي اسد guys على هاي الاكلة الطيبة. يلا اكلي، يلا اكلي، اكلي، تعاي اكلي، يلا. شكلك يضحك. يلا اكلي، جربيها وطينا رأيك بكل صراحة. تعال قربوا، ما دا يشوفوك يا نبأ. ردة هاي. فعل. Wow، صدق wow. بكل صراحة. والله wow. يعني حبيتي؟ قولي wow. حبيت، قولي حبيت. تخربطت من الطعم. تخربطت، كمشيني كمشيني من كمشيني. الطيب، لا، الطيب. الطيب. الطعم. تخربطت. اي. شنو رايك فيها الشرح؟ تعال خلينا نضوق ايان، خلينا نضوق ايان، تعال نضوق ايان. يمه مستحيل ما اكل هيك اكل. يلا تعالي جربيها. لا ابد. تعالي حبيبتي بس جربيها. ويا شو؟ يلا جربيها لخاطري. ايوه، يلا جربيها، خلي تعالي. يجربوها اهلي. يلا شنو رايكم بطبخي؟ تعالي يلا، اي انت تجربي. جربت، طيبه والله طيبه. خلينا نضبط هذا اني. يلا ملاك خلي، تعال تعال، ايوه خلي اشيل ايان. احط التفاحة داخل الثلاجه. اي اي اي. اوه واخري هاي تفاحه، روحي نبأ. انا راح اجرب بهذا صراحه. يبوه بسم الله، اشهد ان لا. يلا. خل اروح مكان بعيد عني، مستحيل اكل بيض وياه، no way. نبأ اجيب التفاحه الايان. اي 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 اي، ايش ايش ايش. خبر والله. احسها مجامله. والله العظيم مو. لا تعاي انا اسوي لك أنا. لا، لا، بعد. لا تعاي تعاي. لا، خلتي. تعاي خاطري. والله ما اريد. تعاي تعالي. والله هاي شو. انت مو حبيتيها؟ كلش طيب. تعاي تعاي بس خاطري. والله ما اريد. والله ازعل منك ها؟ والله ما اريد حبيبتي. لا تريدين، طيبه لا طيبه. تعذبين والله، تكلفين على نفسك. لا حبيبتي انا سويت لخاطركم يا روحي. ثواني. حبيبتي يا تعاي. ناي. تعاي ترى عصب. لا زين شلون بالبيع؟ الخاطر. لا ما يبا دور نص بيضة. ولك تعاي. نعمة الله. مستحيل. يلا الخاطر تعاي. يموت. يلا تعاي نبأ. ما روح. تعالي. روح والله ما ملاك ملاك ما ملاك والله اطلع من البيت وازعل. حبيبتي المعدة الصيحة الغوث الغوث. بس جربيها. ما اريد. بس خاطري. والله ما اقدر حبيبتي، انا معدتي ما تستقبل هيك. جربيها، اجيب لك كولا، رحت اجيب لك الثانية. تعالي الخاطري. والله ما. اذا مو هيك ورد بيها. لا. guys والله طيبة والله. لا، بس. خاطري. حبيبتي معدتي تصيح النجدة النجدة. تقبريني تعالي. والله ما اقدر انا خيتي. نبأ تعالي جربيها. انا ما. والله اطلع من البيت وازعل. نبأ تعال راح تطلع. ما. يلا حبيبتي. والله ما. حلفت. بس الخاطر. زين انت جربيها ونطلعينا بيك. انا راح انا اكلها كل يوم، اكلها بال live. لا. اي يلا جربي. انا مستحيل. جربي يلا. انا اصلا البيض ما اكله تعالي. دم. وش ما تحسين بطعمه طيب؟ تحسين بطعمه جبت اذا ما تشميها والله. لك كولا. يلا افتح حلقك. بس واو. نعمة الله، بس اليوم وابغيها. يلا. شوضبها. يلا مضغيها، يلا طيبة. لا تشد، ليش ما مضغتيها؟ شمضخها خذيت الزفرة. اف الزفرة ما موتت. والله طيبة، تعالي بقى جربي. ما والله ما دير بالك. انا غبية. خلي اغير طعمة حتى تعطيني شيء. هاك هاك كولا جبت واحد. يعني انا صار لي ساعة متعبة نفسي وقاعد اطبخ، والله عيب. لا ابد. عيب يعني، على الاقل جاملني قدام. اي ناكله هيك بس مو بالبيض. بالبيض انا احكي الصدق guys، بدون بيض طعمه مثيل، بس بالبيض سلم لي. يلا تعالي اكلي بدون بيض نبأ. اكلت خيتي مريد عوفي. يلا. يلا اكلي، ترى والله بعد ما اطبخ لكم، والله والله ما اطبخ. لا بس بحياتي بحياتك بس كذا هون ايش قالت لي؟ قولي اكله طيب. يلا جكلي هسه ذوقي يلا. مو متحبيه تقولي. هذا غير ستوي بالاول هيك تقلب قبل، انا دائما من مسويها وياك القمشي لازم تقلي بالزبده اول. لا يا معوده مو طيب نبأ، ما عجبك؟ طيب بس لازم، طيب بس لازم تستوي بالاول. احنا دائما احنا وملاك نستوه. زين، شنو رايك باكر نطبخ لهم بال live؟ هو هذا طلي القمشي، بس لازم الستوي على مود يصير هيك. والله ستوي، اي. اقول لك هو بنيه. لا، ماري يعني طبخت على مود اشوف ردة انا ما ماكل شي، عوفيها. يلا نبأ، الخاطر جربي ويا البيض. داست بكلها لو اموت هسه. يلا نبأ، الخاطر. يلا جربوا هاي الخاشوقه وكافي بعد اكل البنيه. نبأ، داستي بنته. اختي قاعد تاكل يا. مو حبيبتي، اكلج غير. ما اريد انا يا. يلا، ما تريد. يلا نبأ، جربوا ويا البيض حبيبتي. حبيبتي، احنا ما نحب هذا الاكل، بيض وسلق، الدور الزفرة الستار. والله ماكو زفرة، بس يلا جربوا انتي. التن الواقع زفرة، شكو زفرة؟ والله الواقع. يعني اندومي ويا بيض، تخيلوا. يعني حتى لعبتن روحي. شنو رايك البارحة باكر نروح لهم للمطعم الصيني اللي بهيدي الفنجن؟ ها؟ شوفوا، هاي تحكي على نارة وهي قاعد تاكل بعد ما اكلت هذا البيض واكلت اندومي، قاعد تاكل شيبس. شلون صايرة؟ عادي.